سالتش انت المروكي، عمرك ما قعدت مع روحك وتقول سبحان الله، الغاز كاين في مصر، الغاز كاين في الجزائر، الغاز كاين في ليبيا، الغاز كاين في تونس، الغاز كاين في موريتانيا حتى تصدر فيه، الغاز موجود في السنغال، ثروات طاقويه هائلة موجوده. بعد تلحق ليك انت بالذات ما كانش تحبس. ودابا انايا الكرغولي، انا غادي نجي، غادي نريح وغادي نبقى نسول حوايج اللي عندي في الطبيعه. غادي نجي، انا غنريح وغادي نبقى نسول علاش انا ما عنديش الغاز، ولا علاش انا ما عنديش الفوسفات، ولا علاش انا ما عنديش هذوك المسائل الطبيعيه. قول علاش انا ما عنديش تعليم، علاش انا ما عنديش صحه، علاش انا ما عنديش وزراء، علاش انا ما عنديش رئيس دولة تكون ديمقراطيه، يحيد من مورا 10 سنين، 5 سنين، 5 سنين صافي خصو يحيد وتجي انتخابات. علاش انا ما عنديش تسليم السلط بطريقة سلميه؟ علاش خاصني دائما باش تغير السلطة خاصني التزوير والعشريه السوداء؟ هادشي اللي خاصك تسول عليه. اما علاش عندك غاز، ولا علاش عندك بترول، ولا علاش ما عندكش فوسفات، ولا علاش ما عندكش حديد، ولا علاش ما عندكش الومنيوم، هذاك الشيء هذوك ما تسولش راسك علاش عندك ولا علاش ما عندكش، حيتاش ماشي بيدك. سول على حوايج اللي بيدك انت كبشر واللي عاطي السوارت للحكام ديالك انهم يتحكموا فيهم، خصهم يوجدوهم. الا ما كانوش عندك خاصك تسولهم وتقول لهم علاش ما عنديش. صافي، يلا ولا يخطينا، راه تنقريكم شويه. يا يونس، يا يونس، انا انت فهمتيني، غادي تعيش معايا ال cauchemar. انا كنعذبك، انا عارف راسي كنعذبك. ماشي انت بالذات كنعذبك، انا كنقصحك. نعرف انت عندك البترول، ياك؟ عندك الغاز، عندك البترول، عندك كل شيء، واخا. موتوا موتوا موتوا. يلا. السلام عليكم خاوتنا. يلا فيكم. شوفوا مصطفى باشا هدايا les urgences، سيد راه موت، ما كان حتى واحد، انا كان غير هو هذا مسكين في دولة فيها البترول وفيها الغاز وفي الدولة ديال القوة ضاربه، قوة ضاربه ياك، والاولى في كل شيء والاسبق لكل شيء والاول في كل شيء، ولا ما عرفت شنو هو. les agents sécurité هام غير les agents sécurité. معليش كندير ثاني الويتيا، ها ما كان حتى واحد، دوك ما فهمتش، السيد راح يموت، هام جابوه الحماية المدنيه. هاي الورقه، هاي الورقة بالقانون، والله دخلته بالقانون، ماشي بالحرام ولا دخلته قوة ولا. هاي الورقه، هاي ليك بالقانون وكلش. هاي ليك، هاو ticket، هاو ticket، كلش بالقانون خوتنا. هم les agents برك واقفين، ما كان لا فرام لا طبا والو. هذه هي خو. هيا هيا هيا، هربوا، راحوا كاع. ها les agents برك، ها les agents فرام لا متخباو، ها هم يدوروا بك، ما كاين والو. ها السيد مرمي، هاك تشوفوا، ها مرمي، ها مرمي، غير les agents sécurité، ها غير les agents sécurité. ها الحالة راهي ضايعة يا تبون، والله ضايعة يا تبون. اعطيت لهم قانون هادوما، نحيت لهم اللي ما يحقروا. ها هو هذا في دولة اللي كتعتبر راسها هذه اغنى دولة في افريقيا، راه بصح اغنى دولة في افريقيا. المداخل ديال الغاز والبترول شكون اللي كيديهم؟ كيديهم ماكرون، هو اللي كيديهم وكيعطي، كيخلي واحد طريف كيخليه الجنرالات باش يبقاو حاكمين، بقاو ضامنين ليه هو المصالح ديالو تما. donc بالمقابل من غير الاجرة ديالهم فاكيد عندهم واحد طرف من الكعكه. انت دابا يا انت شخصيا، انت ما كانوش عليك انت كمواطن، لان انت شخصيا، انت الباكستاني، انت داك بونيف بومنقار. دابا انت حطيتي راسك في واحد الموقف، دابا ما تقدرش تراجع، دابا تبقى تواجه معنا، ما تقدرش توقف، ما تقدرش تراجع ياك. وفي نفس الوقت ما تقدر تثبت حتى شي حاجة وكتشوه في راسك، لان ما عندك الاوراق ديالك مكشوفة تما، الشوهه ديالكم مكشوفه، فهمتي؟ مكشوفه. يعني العيان هادشي كان الكذوب، يا ما التلفازه ما كانش السوشيال ميديا كتقدروا تكذبوا على بعضياتكم تمايا، ولكن دابا في السوشيال ميديا كلشي ولا مفروش. شحال عندك ما دوشتيش؟ بزاف. شحال؟ ما شهر هكاك. شهر؟ اي هكاك، شهر، شهر ونص. جوجو، شحال عندك ما دوشتيش؟ سمانتين. تسمى 15 يوم هكاك. ميليسا، شحال عندك ما دوشتيش؟ عندنا بزاف، كحنا البحر. عندنا بزاف. شحال؟ عندنا بزاف، واحد 15 يوم هكاك ولا اكثر. 15 jours. فانت بين نارين، ما تقدر توقف، ما تقدر تثبت هذاك الشيء اللي كتقول، ما تقدر تخفي الكذب ديالك، لا انت قادر تحبس، لا انت قادر تكمل وتوفق في داك الشيء اللي كدير. فوليتي مسخره. يلا سير، راه غنبدا ندوزك معايا بزاف نتايا، فهمتيني؟ وليتي نشطتي هاد الايامات، ولكن انا غادي نكرمك معايا.